مرحبا، يسعد اوقاتكم، يا رب تكونوا بخير. شوفوا هالمناظر الجميلة الحلوة يلي دائما انا بتمنى تكونوا موجودين فيها، الطبيعة الخلابة والجو الحلو. شوفوا الغابات اللي هون، شي ظريف جدا، وهذا الخليج رائع شكله. طبعا هاي مي مالحة اللي الناس بتشوفها بفكرها نهر، بس هو هذا خليج من الخلجان الموجودة هون. شايفين المناظر كيف؟ هون الغابات ورائحة الغابات وما أجملها، المطر. هاي المناظر، الغيم نازل على الجبال مثل ما شايفين هون. يا رب يا رب دايما هيك تكون ايامكم سعيدة. انا مبسوط بهالمشوار الحلو ومتمنيكم تكونوا معي، عشان هيك انا صورت هذا الفيديو. كونوا بخير، محبتي لكم، بامان الله.